بكم في بريكولاج دي كاردون. كيف كل مره هذا النهار غادي نخدموا واحد الاداه اللي غتنفعنا. عندنا هذا الكورنير، غادي نحتاجو كورنيره بهذا الطول هذا 10 سنتيم، وكورنيره واحده اخرى حتى هي 10 سنتيم، وغادي نحتاجو بريده ديال الشاكمه مثل هذا النوع. تابعوا معي الطريقه. اول حاجه كنديروها هي كنفتحوا على الديسك ديال لامول بهذه الطريقه. كنركبوا الشيته ثم نقوم بتنقية هذا الكورنير بهذه الطريقة هذه. نحصل على هذا الشكل. الآن نقوم بفعل ثقب في هذا المكان. كما ترى ثم في الجهة الأخرى بهذا الشكل. من بعد كنبوانتيو الكورنير ديالنا في المكان المحدد. من بعد كنقوموا بالثقب من بعد ما كنديروا واحد النقطة ديال الزيت في هذا المكان. هذا هو الشكل الذي نحصل عليه. كما ترون كنثقبو هنا بالستة يعني بالسيس، وفي هذه الجهة ثقبت بالعشرة يعني بالديس. علاش؟ باش هذا الكولي هذا يدخلنا هنا ليبر، واخا هذا راه ويت اللي هنا غير باش يكون سهل في الدخول. دابا غادي نقوموا بالتلحيم هنا في هذه الجهه اللي من هنا ومن هذه الجهه الاخرى.
غادي نحصل عليه. الآن نقوم بتجربة هذه الآلة. أول حاجة كنديروها هو كنجيبو بولون كنركبوه في هاد البياسة اللي كنشدو بها الديسك ديال لامول. كنركبوها بهاد الطريقة هادي بهاد الشكل. انا هنا درت واحد البولون حكيته هنا باش يقدر يدخل لي في البيرسيز. كيركب بهاد الطريقة هادي. نتمنى هذه الفكرة تكون عجبتكم في هذه الحلقة. إلى عندكم شي استفسارات أو تعليقات مرحبا، وإلى اللقاء في فكرة قادمة بإذن الله.